ورجعنا نكمل. كنا هناك. C'est pas grave. Bah, comme les scènes, quoi, en fait. نقطة الإضاءة. نعمل صورة حلوين. C'est quand on était, quand j'étais en avant. أيوة، ما عندي حديث أحكي. لازم تحضروني شوفوا. ونجيب العيد. دوري بدو بدو وهذا مثلا لازم أجي على طريق مع الفيديو. إيه والله أنا نزلت يمكن على الستوري قبل مرة. في مرة جيت لهون واشتريت شو بونبون بالفرنسي، ولكن بالعربي مطعم مثل الشطة مصة وهيك شغلات، في مسكريات وهيك. الشغلة اللي ما بعرفها انه هدول فيهم كثير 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 منهم يكون فيهم خنزير. أنا ما بعرف، أنا أول ما شفتهم مبسوطين قلت خلاص بدي منهم شيء. من زمان ما كنت أكلها، خلاص اشتريتهم وأكلتهم مع المرة. في رفيقتي بتقول لي إنك تأكدت إنه ما فيهم خنزير؟ قلت لها لا ما تأكدت ولا بعرف. المهم تاكل. إيه بس ما في، ما في. ما بنحسب انه مستوري. مين مستوري؟ يعني قصدي ما بنحط بقلب الفيديو، ما بصير الفيديو بده نص ساعة. قد ما بقدر. كنا كتير. لا بوصل الانستغرام بعدين مساحة منطقة. ما بعرف كمان ممكن اني اصور، ولكن الفيديو زي ما قلت. bye bye.